السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ دوستو، میں آج جو آپ کے لیے دم لے کر آیا ہوں وہ آپ کو اگر جادو ہیں، جنات ہے، اسیب ہے، آپ کے اوپر اثر انداز ہو چکا ہے یا آپ کے اوپر کسی نے اثر انداز کر دیا ہے، جتنا بھی طاقتور ہو انشاءاللہ اس دم سے ختم ہو جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہوگا کہ جو ان کی جادو کی وجہ سے، جنات کی وجہ سے، اسیب کی وجہ سے آپ کو بیماریاں بن چکی ہیں، چمٹ چکی ہیں، جو بیماریوں کی شکل اختیار کر چکی ہیں، وہ بھی انشاءاللہ ان سے ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ زیتون کا تیل لے لینا ہے، وہ اپنے پاس رکھنا ہے اور یہ آپ نے دم چھوڑنا شروع کر دینا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے آب زمزم لینا ہے۔ اگر آپ کو اب مل جاتا ہے، آپ کو کہیں سے بھی کچھ ایسی ویب سائٹ بن چکی ہیں وہاں سے آپ کو قیمتاً مل سکتا ہے، یا کسی دوست صاحب آپ سے لے لیں اور اس کے اندر تھوڑا سا دوسرا مکس کریں، وہ انشاءاللہ اس کا ہی رنگ اس کی افادیت ہی اختیار کر جاتا ہے۔ 24 گھنٹوں کے اندر آب زمزم ہی سارا بن جاتا ہے۔ تھوڑا سا لے کر اس کے اندر پانی ڈال لیں، وہ آب زمزم بن جائے گا۔ وہ اس کو بھی آپ نے اپنے قریب رکھ لینا ہے، وہ آپ نے دم کر لینا ہے، روزانہ اپنے پاس رکھا کرنا ہے، روزانہ یہ دم سنا کرنا ہے، آپ نے اس کے اوپر دم کر لیا کرنا ہے، اور روزانہ ہی آپ نے زیتون کے تیل کی مالش کرنی ہے، اور یہ پانی آپ نے سارا دن اس میں سے ہی نکال کر دوسرے پانی کے ساتھ مکس کرنا ہے، وہ پیتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات اس کلام کی برکت سے آپ کو شفا یاب کر دے گی، آپ کے جادو کا، جنات کا، سیب کا سارا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ جو بھی جتنی بھی خطرناک قسم کی بیماریاں آپ کو پیدا ہو چکی ہیں انشاءاللہ وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گی۔ دوستو، یہ دم توجہ سے سنیں اور آپ پورے فوکس کے ساتھ سنیں اور تسلسل کے ساتھ سنیں۔ انشاءاللہ جلد بازی نہ کریں، جلد بازی شیطان کا کام ہوتا ہے۔ اکثر لوگ جلد بازی کرتے ہیں کہ ہمیں جلدی جلدی آرام آ جائے۔ بعض دفعہ مسائل ہی اتنے پیچیدہ ہوتے ہیں کہ ان کو ٹائم لگتا ہے، ٹائم ٹیکنگ ہوتے ہیں وہ۔ اگر آپ ٹائم دیں گے، اس کو تسلسل کے ساتھ سنیں گے تو اللہ کی ذات آپ کو شفا یاب کر دے گی۔ نہیں تو میرا تو جو حق بندہ تھا وہ میں نے آپ کو ادا کر دیا ہے کہ میں نے ویڈیو ریکارڈ کر دی آپ کے فائدے کے لیے۔ اگر آپ نے اس سے فائدہ لینا ہے کہ تسلسل کے ساتھ اس کو سنتے رہیں، اللہ کی ذات مہربانی فرما دے گی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ۔ حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وامتازوا اليوم أيها المجرمون، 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 وامتازوا اليوم أيها المجرمون،
المجرمون وامتازوا اليوم أيها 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 المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون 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 وامتازوا اليوم أيها المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا ذلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون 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 وامتازوا اليوم أيها المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون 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 وامتازوا اليوم أيها المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون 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 وامتازوا اليوم أيها المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وامتاز اليوم أيها المجرمون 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 وامتاز اليوم أيها المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.